شو قوة السحر كيفاش رجع البيضة. شوف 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 شوف، شو عمركم ما شفتوه. شوف والله شي غادي ناكلها بالله. بيضة هي ماشي بيضة. عمركم شفتوا بيضة صفراء؟ لكم ديك البيضة لقاها راه مسحوره وراه ما فيهاش المح. انا نخليكم تسمعوا هذا، نوريكم كيفاش تتكون الطريقة. ديك البيضة راه تتخلط، تيولي المح مخلط مع الصفر مع البيض. راه الناس اللي عارفين هادي راه عارفين، اكثر هي البنات يكونوا عارفين. كتبوها في التعاليق باش الناس يعرفوا، وغنحط لكم الفيديو دابا وغادي تشوفوا. خليكم. السلام عليكم ورحمة الله خوتي المغاربة، تحياتي لكم وشكرا لكم، وتحياتي لأي واحد يشاهد هذا الفيديو. الله يخلي لكم مواتكم، الله يرحم لكم الوالدين، وتحياتي لكم كاملين. اليوم الموضوع ديالنا بالنسنس. بالنسنس كيف ما تنشوفوا يعني كل شيء باغي يدخلو للحبس، كل شيء بان له بالنسنس او انه هو اللي ارتكب الخطيئة. بحال اللي بالنسنس كلا رزق الدولة وراه واكل غير كلب، بحال هاد بالنسنس هذاك كلا رزق الناس وراه واكل غير كلب. قبل ما نحاربوا بالنسنس اجي نشوفوا هاد الناس هادو، خصنا نحاربوا بحال هاد النوع ديال هادي. هي علاش هادي حتى واحد ما هضر عليها؟ هي واد الافريقي شو فين حاط رجلو، علاش حتى واحد ما هضر عليها؟ هادو اللي تيخلوا بالحياء وتيسيئوا لهاد البلاد هادي، علاش حتى واحد ما هضر عليها وحتى واحد ما ناض دار جمعية عليها؟ علاش حتى واحد ما تيهضر على دوك اللي دايرين الشوها في كازا، في الطريق، في الشارع، البنات في الشارع مع الافارقة؟ علاش حتى واحد ما هضر على داك الشيء ومشيتو للجمعيات وحاربتو دوك الزناقي ودوك الاماكن وحيدتو داك الشيء؟ علاش حتى واحد ما هضر على داك السيد اللي مسكين مات قدام السبيطار، مريض مختل عقليا، ما لقاش اللي يمد له يد المساعدة ولا اللي يشافيه؟ قبل ما نشوفوا حقوق الحيوانات نشوفوا حقوق الانسان بعدا. بغينا نقارنوا راسنا مع اوروبا، تنقارنوا راسنا بعدا في ال salaire ديالهم يولي بحال ال salaire ديالنا، وتولي المعيشة ديالنا بحال المعيشة ديالهم، يولي عند الانسان الحقوق ديالو، العيش الكريم عنده حق، فهمتي؟ اللي ما خدامش يتعطى حقه، اللي خدام يتعطى حقه مزيان. بحال دابا تتلقى برا بنادم ما خدامش تيعطيوه المؤونة ديالو والماكله وكذا، وفين يسكن ويديروا له الاقامة ويديروا له كذا. تنشوفوا بعدا حنا عندنا هادشي في بلادنا، غاد نوضو نحاربوا الناس اللي تدير هادشي مع الحيوانات. بالنسنس الكلب اول حاجة لقاه ميت، داك الكلب كان ميت، يعني ماشي شد كلب ودار له ولا لا، الكلب اصلا باين انه واحد 3 ايام ولا يومين. وثاني حاجة بالنسنس نتحداكم انه كل هذاك الكلب بالنسنس تيكذب. الدليل على قول كلامي انه تيكذب، راه لقيت الفيديو غنحطو لكم، كنت هضرت على هذا الفيديو نيت. كان واحد العام دار بالنسنس فيديو قال لهم لقيت بيضة، لقيت بيضة في الضريح، فاش كان دار دوك الفيديوهات ديال الاضريحه اللي في كازا، قال لهم لقيت بيضة مسحوره. فاش حل البيضة لقاها مسلوقة، البيضة اللون ديالها كي داير blanc cassé، مخلط ليها الصفر مع البيض. في نظرك واحد تيسحر عيلوح بيضة مسلوقة مخلط لها الصفر مع البيض؟ دخلت قلبت، دارني الفضول، دخلت قلبت كيفاش تيخلطوا البيض ديال المح مع البيض ديالو، كيفاش تيخلطوا الصفر مع البيض. لقيتهم بانهم تيديروا واحد اللعيبة دايرة بحال هكا مربعه وفيها خيوطه، تيلويهم ديك هاف، تيديروا لها ديك ديالها، تتبقى ديك اللعيبة تدور مجهد، كثرت ديك الدواره اللي تدور ديك البيضة تيتخلط لها الصفر مع البيض، فهمتوا؟ انا نحط لكم الفيديو، الصفر مع البيض ديالها تيتخلط، فاش تيتخلط الصفر مع البيض تيولي اللون ديالها blanc cassé، يعني blanc cassé. فاش دخلت النتيجة ديال ديك البيضة بحال البيضة اللي كانت عند بالنسنس، بالنسنس شد ديك البيضة حتى هو دار لها ديك ديالها، خلط لها البيض مع الصفر وسلقها في دارهم وجا حطها وقال لكم بانه لقيتها وكلاها. كذلك اللي دار لكم في هذا الكلب ما كلاش الكلب، علاش؟ حيت الكلب لا لاحظتو في الفيديو في الاخر شنو الرجلين ديالو بحال اللي ملصقهم له بشي حاجة، بحال اللي شد شي قنيه وصايبه من داك القنت، بحال الشكل ديال الكلب بانها راه من هاد البلايصه، راه ديك اللحمة اللي كانت كيف ما شفتوا واكلها الدود بانها راه صايبه بحالها، بدا تياكل. هذيك ماشي بعيد تنقول انا شي قنيه كبيرة ركب لها دوك الرجلين وزاد له عليها شي لعيبة. راكم لاحظتوا الرجلين راه تيبانوا بانهم بحال اللي لاصقين، فهمتوني؟ يعني هذه النظرية ديالي، وتنقول وكون كلا عاوتاني كلب فيه الدود ويومين عيطرالو شي جرثومة في المعدة او لا عطرالو شي حاجه، فهمتوني؟ ضروري طرالو شي حاجه، يكذب عليك كذاب، حيت الكلب اصلا ميت تجي في واحد اليومين ولا 3 ايام، ماشي انه يلا ميت نهار ولا يعني باقي فيه ما يدار. الكلب راه صافي، راه كيف ما تنقولوا راه اندمج، الدود راه بدا يخرج صافي انفعل. يعني تنظن بان هذا الشيء هذا تنشوف بحق بان في حق هذا السيد بانه ظلم. انا بحد ذاتي تنشوف بان بحق هذا السيد بانه ظلموه. شكون اللي ظلموه؟ ظلموه الجمعيات، تنقولش انا ظلموه يعني كيف ما تنقولوا القانون ما تيظلم حد. القانون في المغرب لا يحمي المغفلين كيف ما تنقولوا. انا ما تنهضرش على القانون، ظلموه دوك الجمعيات اللي وقفوا حكروا عليه وكبروا الموضوع، عطاوه اكثر من الحد ديالو. علاش؟ لحقاش من عينوضوا عليك هاد الجمعيات وعيحكروا عليك بهاد الهضرة هادي، صافي غيولي يعني كلشي متفاعل مع ديك الجمعيات ومتفاعل مع داك الكلب اللي اصلا كان ميت. يعني داك الكلب كيف ما تنقولوا كون كان بنادم دار معاه بالنسنس هادشي كاع ما غيجيو هاد الجمعيات يوقفوا عليه. يعني كلب سبحان الله لقى الاقبال، ما فهمتش انا كيفاش هاد الكلب لقى الاقبال ولقى هاد الناس كلهم واقفين في جنبو، وراجل مسكين ميت قدام السبيطار، حتى واحد ما وقف قدامه، حتى واحد ما جا قال بان هاد السيد حشومه وعار. لانسان يا حسرة، لبنادم انسان، ناس تموت في الشارع اصاحبي. شوفوا خرجوا للشوارع، يبان لكم اصبي دراري صغار تيتشمكروا في الزناقي، يبان لكم بنات صغار اصبي تيدوروا شادين الخرقة الشيفون، يبان لكم تينعسوا في الزناقي. خرجوا ديروا الخير في دوك الناس. يبان لكم مراواج اصاحبي، مرا بولده جالسة مسكينه تتسعى في الزنقة. يبان لكم ناس مساكن مريحين في الموقف تيتسناو واحد يجي يقول لهم انوضوا تخدموا، ما لاقيينش خدمة. مدوا اليد المساعدة لهاد الناس هادو قبل ما تمدوا يد المساعدة للكلب، مدوا يد المساعدة لهاد الناس. بالنسنس غلط انه دار داك كيف ما تنقولوا داك الفعل ديال عيفه، ديال انك يعني تعيفها بنادم. اما هو الكلب راه ميت، هذاك كان مات. هي يعيف بنادم، من تفرج انت في دوك المحتوى اتعيف صافي. اما راه ما دارش شي جرم، بالنسبة لي انا ما كاينش شي جرم. علاش؟ السيد لقى كلب ميت قال راه ندير نشويه وندير راسي انني كليتو ونبين للناس باش نطلع المشاهده، ولكن هو تيلقى العكس، بان ناضو جمعيات ردوا بانه هز داك الكلب وراه انه هو اللي دار له داك الشيء وانه هو اللي قتلو وانه هو اللي كلاه. يعني بحال اللي السيد راه ما عرف شنو دار، بحال اللي بالنسنس ما عرف شنو دار. يعني تنظن انا بالنسنس كون في شي دولة اخرى ما يديروش مع التعقيدات وما يديروش مع هادشي هذا اللي داروا دابا حاليا معاه. يعني كي تنشوفوا في الشينوا راه تياكلوهم عين باين، في بلدان اخرين تياكلوهم عين باين، اصلا محلينهم عندهم تما. حنا دولة اسلامية، حنا دولة اسلامية، نشوفوا الاسلام ديال الكباريات اللي كاين عندنا هنايا، سمعتوني؟ شوفوا الكباريات، شوفوا الزوغ اللي بالليل، الناس زاهية، عاش السكر، ها الفساد، ها ولا الافارقة لاعب لعبهم في هاد البلاد هادي. وليتي تحشم تقول انا مغربي كاع، وليتي تهضر في شي فيديو في فيسبوك ولا اليوتيوب على الجزائر تيحطوا لك 40,000 تصويره ديال الافارقة في كازا، كل واحد شاد وحده في قنت. حشومه هادشي هذا، نوضوا حاربوا هادشي هذا، نوضوا حاربوا، نوضوا هضروا على دوك الناس مساكن اللي البناء العشوائي اللي تيريبوا لهم دارهم. تخيل انت وولادك جالس انت وجوج ولادك ومرتك وهادي، شوية انت جالس تيجيو تيريبوا لك دارك، تتولي انت كنتي ساكن خارج واقف تتشوف دارك شتريب قدامك، ولادك مساكن تيشوفوا راه كان تما تيلعب، كان تما تيقصار، راه دارو، ما تيقش الدري. الدري كبر معقد، الدري كبر معقد، الدري يقول لك انا كنت باقي صغير ريبوا لي دارنا على دارنا. كي بغيتي الدري هذا يكبر انه مرتاح نفسيا ولا يكبر انه شنو نقول لكم؟ انا بعدا نهضر على راسي بالرجوله، ما كرهتش شي فيزا نحيد من هاد البلاد. علاش؟ حيت ما بقى ما يعجب صافي. القوي تياكل الضعيف، صافي القوي تياكل الضعيف. هاد السيد هذا ناضو جمعيات كلهم بغاو يخشيو في الحبس. علاش؟ انه كلا كلب ميت. هضروا على هادشي ياكل رزق بنادم وهو حي. انا كلات ليا شركة ديال الخدمة 7 سنين ديال العرقي ديال الخدمة، ما عطاتوش ليا، اقسم بالله العلي العظيم لحد الان باقا ما عطاتنيش رزقي. سناوني استقالة، قالوا لي سير تسني هاد الورقة هادي ورجعت تاخذ الشيك ديالك. مشيت سنيت، قالوا لي حكا راه الغدا راه باقي ما وصلش الطاقم لهنا، بقاو عليا. من هنا لغدا، من هنا لغدا. انا وليت دابا انا ضايع. يلا مع من تهضر، مع من تهضر. ديك النهار مشينا ديكلارينا بالبوليس على واحد اللعيبه، قال لك خصها تكون شي ضرب ولا جرح ولا طايحة شي بطانه ولا هادي يجي معاك. يلا حيد، ركب هادي لعقلك، ما كاين والو الا ما يجيش معاك. علاش؟ صافي خليك تتقاتل انت وبنادم، هاد ديك الساعة يجيو معاك. يلا فك هادي، فك لي من وحلتيها. انا ما بقاش فيا بالنسنس، انا بقى فيا هادشي اللي تنشوف ان بنادم مأطاكي واحد حك كلب وخلى داكشي اللي خصو يهضر عليه بصح. الشيء اللي قاهر ولاد البلاد والدوله، الناس تتهاجر لاوروبا باش تعيش العيش الكريم. تيكون عايش الانسان العيش الكريم. هاد نشوفوا حنا الحيوان بعدا، قبل ما نشوفوا حقوق الحيوان نشوفوا حقوق الانسان الاولى. خوتي تنظن راه يكفي هادشي اللي قلت، راه يكفي بزاف، و à part الهضرة راه باينه. المهم الله يدير التاويل لهاد السيد، الله يدير له التاويل الخير. كيف ما قلت لكم ما بقى ما يعجب، حيت هادشي هذا راه تيبان لي انا يعني خرج على السيطرة ديالو. من تولي جمعية جاية تدخلك انت للحبس، جمعية عاد تدخلك انت للحبس. حتى انا غنمشي دابا من غدا ندير نجمع واحد 20 واحد ولا 30 واحد ونمشيو ونديرو جمعية، عارفين، ونوليو اللي دارها ولا نبقاو نوقفوا عليه ونمشيو. حنا ما عندنا ما يدار، نبقاو نمشيو نطلعوا للمحاكم ونوقفوا قدام المحاكم، نصيفطوا بنادم للحبس، نصيفطوا ولاد الناس للحبس. علاش؟ باش نتشهروا حنا ونديروا ال buzz ويجيو عندنا اذاعات يبقاو يسولونا وشنو درتي وشنو درتي وشنو درتي وشنو درتي. صافي انا ضد اللي يدير شي حاجة تتخلب الحياة في هاد البلاد هادي، ضده. اللي يدير شي حاجه، اللي يدير الذنب يستاهل العقوبه. بحال عبد الاله مول الحوت، ظلم استاذ ديالو، ظلم معلم، هانو اهانه، يستاهل، عنده الحق، اهانه يضرب عليها الحبس. هاد السيد هذا ما فهمتش انا لحد الان، ما فهمتش شنو يعني، ما فهمتش. ما الله يدير تاويل الخير للجميع. وهادشي اللي كاين، كيف ما قلت لكم القانون تياخذ مجراه، ونتمناو هاد السيد يديروا معاه شي، يعني يطيح، يديروا معاه شي حاجة زوينة اللي ما يخليوش السيد يندم على حياته، يعني ما داير والو، واكل كلب، واكل كلب وما واكلوش. غنقول لكم انا تنقول لكم اللي كاين، انا نحلف عليه هذاك ما واكل داك الكلب. غنمثل لكم، هو راه بطل العالم في التمثيل بالنسنس، الله يسهل عليه والله يزيدو، فهمتوا؟ الله يزيدو، اللهم ولا حسد، يعني الله يكثر، الله يكثر لبنادم الخير. ولكن راه تيبقى فيا خوتي من تنبقى نشوف بحال هكا، يعني ما يستحقش هادشي كله. دوك الجمعويين وهادشي تجيو معاه على الاقل، ما توقفوش ديك الوقفة كاملين ومخليين شغلكم وجايين توقفوا قدام المحاكم باش تصيفطوا واحد للحبس. كلب راه مات، الكلب مات. فكروا في هاد الانسان اللي تصيفطوا للحبس، تخسروا له الحياة ديالو. هاد شنو هو الحبس؟ راه ما عارفينش نتوما الحبس، راه باغا تصيفطوا له بنادم تكونوا داخل الحبس، هذا تعرفوا الحبس شنو هو. حنا ضارب الحبس، عارف الحبس، تنتمناوش لعدونا، ما عمرنا تنبغيو لبنادم الحبس. راه علاه ضارب الحبس وعارف الحبس كي داير. واخا دوزناه رجال ودوزناه بساله، ما دوزناش ترعوين ولا، دوزناه رجال وبساله وعايشين بخير. ماكله المخيره ما تناكلوها، الماكلة المخيره تناكلها، تدخلني 12,000 في 10 ايام، تدخلني 12,000 كلها قص من الحانوت، قص المكش تناكلو برا. ما كنتش تنفطر انا برانس ديال 360 ونص لتر الحليب، ما كنتش تنفطر به بالسيفيل، تا وليت نفطر به نص لتر الحليب سالم، وليت نفطر به في الحبس. اش فهمتو؟ ولكن ما تبغيش العدوك، الحبس يبقى غا حبس. راه بحال السردين، بنادم ناعس ما كنتيش كاين، عيضربوك، عياكلوا لك رزقك، يتعداو عليك بزاف الحوايج. راكم تسمعوا قصص السجون. الحبس ما تبغيش العدوك اصاحبي. نتوما سي باغي نصيفطوا السيد للحبس، ما بقاو فيكم والديه، ما عندكم نتوما ولاد، ما عندكم عائلات. الله يدير التاويل الخير. هادشي اللي نقول لكم، الله يعطينا نفسكم نوليو حنا بحالكم، ما تنحنوش ونمشيو ونديرو ما عرفت شنو، ونعسو ونقولو صافي هانيه. كون كان شد داك الكلب هو ضربو وداه هو نيت فعلا شدو ودار له كاك، نقولو كلب ميت اصاحبي. السيد دار فيديو باغي غير buzz. صافي حيدو خوتي، تحياتي.